امسك هاي الكاميرا وروح على المخيم وصور اهلي. لك يا زلمة لحتى تقول الله، الله يبارك فيه. لك يا زلمة قديش كنت تافهين. لك شو هالمجتمع يلي وصلنا له نحن اليوم يا زلمة؟ شو هال لك شو هالقمة التفاهة يلي وصلنا له لك أمة الله؟ لك أنا سوري يا بني آدم، هذا يلي بالمخيم لك من نفس بلدي، من نفس منطقتي. لك هالمرة بدي احترمها، بدي احترمها، بدي احترمها. بتعرف شو يعني بدي احترمها؟ ما فيني يا حمار يا جحش. أنا كإنسان أهله مربينه وكإنسان طلع من هي البيئة ما فيني امسكها لهي الكاميرا وروح صور يا جحش يا حمار. افهمها إذا فيك تفهمها، فهمها، فهمها. ما فيني فوتوا لهذا المخيم بهي الطريقة يا جحش.